هذا اللي راه يجري وحده ماهوش normal. ما تروحش من ثم. راه في ال virage قد قد. ايه قلت لك ماهوش normal. شفتهم كراهين يتهاوشوا. يتهاوشوا ايه normal. ايه شوف ها في داري شوية. انا هكذا نقدر نعقب بس على جهة الثانية. ها راني ما درت والو. شو كيفاه درت؟ زيد la vitesse زيد بركة ثم زيد هنا freiner يا تعقب. علاش انا ولا تكفي la vitesse؟ زيد كنت بغا تصوتي زيد شوية في la vitesse. كي تفوت هذه تنفس مليح concentré كي توقع روحك واش démarrer. راك واجدة. هيا روح pédale pédale خليها ثم في la bosse. زيد شوي pédale ما تصوتيش نقصت. قلت لك زيد اخي قلت لك زيد. تقدر تصوتيه ما كاين والو. تلحق la vitesse كيما قلت لك صوتي normal تفهمنا. هيا روح موراي هاي قول بسم الله. هاي يا الرجال هيا لا هنا زيد على واحدة. ايوا شات واش قلت لك راجل استار ربي.